شنو الكلمة فيها ثلاث حروف ومرات فيها أربع حروف، بس مستحيل ست حروف؟ لا، صعبة هذه. سهلة سهلة. انت. لا، مو أنت. هي نفس الكلمة ولا كلمات؟ كلمات مختلفة. مختلفه. إيه. ترى Games Land معطيني كروت معبى. اربعه. حروف، كلمة. لا. لا. قاعد تشير. قبل لا تعرفون الإجابة، وقفوا الفيديو وكتبوا لي الإجابة بال comment. أبلة عربي يا جماعة. شنو ثلاث حروف؟ okay. مرات اربع حروف. شنو مرات مستحيل، صح ولا لا؟ شنو ثلاث حروف؟ okay. مرات هي الأربعة. مستحيل هي السته. مرات شنو؟ ثلاث حروف، وشنو هي الستة؟ مستحيل. مستحيل. كفو فطومة. هما شنو ومرات ومستحيل. دائما البنات يبون الإجابات كذي. شنو؟ okay، هذه الثلاث حروف، هذه الاربع حروف، مرات مستحيل. والله كفو، انا ادري ان انتم بتفوزون علي لان انتم ثنتين وانا واحده. عليك بالعافيه، هذا كرت من Games Land، لعبه لين تملين. okay يا جماعه، Games Land مكانهم كلش ما يضيع، هومز مول بالضجيج.